سلام البنات، واش راكم؟ ça va؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. Alors قبل ما نبداو la vidéo ديروا لي j'aime وال abonner la chaîne اللي مازالت ماهيش متابعتني، parce que انا حندير موديل يسخفوا يا البنات وكامل en promotion. كيما هاد الحجاب كنت دايرته 360 الف، قلت لكم كي تلحق la chaîne 25,000 راني نزيد نقص الاسعار. كي لحقت la chaîne 24,000، malgré ما لحقتوها ليش 25,000 كيما قلت لكم، بصح نقصت لكم ال prix، نقصت لكم 40,000 وحطيتها 320. فيه متر 75 في الطول و3 متر في العرض. القماش نتاعو هذا crêpe froissé كما راكم تشوفوا، بزاف شباب. فيه les couleurs، مازالوا الالوان، ماشي غير هادو اللي راني حاطتهم في la vidéo، مازالوا الالوان. موديل بزاف شباب، grave راه tendance هاد العام. تانيك الالوان نتاعو صيفية بزاف شابين، التصميم نتاعو هايل. المعلومات باش ديروا la commande راني حطيته لكم في بداية la vidéo، حطيت لكم numéro تاع تليفون وحطيت لكم واتساب وفايبر، نفس رقم الهاتف اللي راني حطيته تقدروا ديروا منه la commande. دوكا بنات نخليكم على الحجاب تشوفوا فيه، تشوفوا الالوان تستمتعوا به، راه بزاف شباب. اللي تحب دير commande تراسلني في الواتساب ولا في الفايبر ولا تعيط لي في الهاتف، راني répondre لكم. وكاش استفسار كتبوا لي في ال commentaire.